في نفس ال compétition، ديما في نفس ال sélection. واحدة من أهم المشاركات كانت مع avec le grand العظيم محمود بن محمود فتوى، نتفكر on a gagné un prix. وتوا زادة تجربة exceptionnelle على خاطر وليد من المخرجين اللي نحبهم. وليد انا وياه نسكنوا ولد حومتي، معناها جايين من فرد بلاصه، وعدينا presque 3 سنين ونحن نحضروا في الفيلم. ال casting عملته في باريس، ومن بعديك قعدنا برشا نحكيو على ال personnage انا ووليد وحضرناه مع بعضنا، معناها خاطر هو c'est pas un personnage composé، هي طفله نتاع 2024، donc تنجم تنسبيري من برشا بلايص، وما تنسبيريش كان من تونس برك، تنسبيري حتى من فرنسا، من مصر. انا البارح البلاد جاو ال projection في بنات مصريات، قالوا لي صافي عندنا منها برشا في مصر، موجود منها برشا في مصر. وحقوا الفيلم حقكم تلقاو distributeur مصري وتعرضوا الفيلم في مصر. donc قعدنا مع بعضنا انا وليد نخدموا على ال personnage، هو يعطيني فكره، انا نعطيه فكره، نتناقشوا، نتعاركوا، العرك الصحي معناها، مش العرك البناء، و voilà. العرض نتاع الفيلم شهد ردود افعال ايجابية على الاخر، هل توقعت كل ردود الافعال هذه؟ الحمد لله، والله لا، والله ما توقعتش. توقعت انه الفيلم يضحك، خاطر ماهوش ضحك ال premier degré، ضحك deuxième degré، وهذاك احنا ضحكنا التوانسه، هذيك هي البلاد نتاعنا نحن التوانسه، donc c'est pas facile باش الضمار نتاعنا تمبليكي facilement في فيلم. معناها لازم vraiment الكتيبة فيها برشا ذكاء باش تنجم انت تنقلك الضحكة هذيك. الصحافة المصرية كان عاجبها الفيلم، التوانسة الكل زاد كيف كيف كانوا فرحانين بالفيلم. وان شاء الله surtout نستنى توا في ال rendez-vous مع ال public في تونس، خاطر معناها فيلم لل public التونسي برجولية، معناها على خاطر ولينا الكلنا les codes، ولينا partout مع les réseaux sociaux، الانستغرام والتيك توك، الضمار ولا نفسه معناها في العالم الكل، ال معناها اللغة ولات نفسها في العالم الكل، كنا ولينا فاهمين بعضنا على شنو نمشيو وعلى شنو نجيو. donc en plus هو c'est un film d'actualité، معناتها فيلم تاع توا، ما ينجمش les jeunes ما يحبوش، وما ينجمش les jeunes ما يحسش روحه impliqué في ال personnage، que ce soit نتاع فؤاد ولا نتاع تيتا اللي هو rappeur. ونعرفوا الراب توا قداش في العالم العربي ماخو مساحة كبيرة ياسر. انا دور نتاعي صافي instagrameuse، معناها توا اللي هي ظاهره كبيرة في العالم الكل، وليت معناتها خدمة instagrameuse. كيف الظاهرة نتاع المخدرات قاعدة تسحق في العالم الكل، ولات حاجة سهلة على الاخر. قبل نحن ما كناش نحكيو بالسهولة هذه على المخدرات، وما كناش نستهلكوا المخدرات كيما تو. donc c'est un film معناتها international. اللهجة ما عادش عايق. اللهجة ما كانتش عائق طبعا. صار نرجع شوي لكواليس العمل وظروف التصوير والاجواء هذيك الكل. اي، كواليس، والله باش نكون معك صريحه، معناتها الكواليس كانوا صعاب، خاطر الفيلم ما كانش عندنا ال budget اللي لازم معناها باش نصوروا. معناها الفيلم نصور budget ضعيف، وفي عوض ما نصوروا في 6 جمعات صورنا في 4 جمعات، اللي هو حتى شيء معناتها pour un film tunisien. تعرف اقل حاجة على الاقل يلزمك 5 جمعات، 6 جمعات باش تصور فيلم. On a beaucoup galéré الحقيقة باش نصوروا، mais avec ça ضربنا بالبونيه باش نجموا نوصلوه على الاقل لل niveau اللي نحن نحبوا عليه، خاطر وليد exigeant تبارك الله عليه، حمزاوي كيف كيف، سيف عمران، معناتها احنا قلنا احنا عندنا ال potentiel وعندنا ال volonté، ما فماش فلوس ميسالش، نحاولوا نخلقوا حاجة مزيان. On était soudés معناتها تيلة ال tournage الكل. بالطبيعة هذاك ديما فما العرك وكل شيء، c'est tout à fait normal، خاطر ما كناش نخدموا في الراحة الحقيقة. معناها هي معروفة السينما التونسية سينما المقاومة. Mais c'était dur. اما ان شاء الله هو الفيلم اسمه قنطرة، ان شاء الله يكون قنطرة لبلاصة ما خير. ان شاء الله نحن قنطرة يوصلنا، يكون لنا قنطرة level اخر. ان شاء الله يا رب. إن شاء الله. متشوقة لردود افعال الجمهور التونسي؟ على الاخر، على الاخر، متشوقة ومتفائلة. ان شاء الله يا رب. سارة، باش نسألك سؤال خارج الفيلم، وعندي قداش نحب نسأله لك من حضورك في مهرجان الجونة توا قداش من عام، شنو رأيك أو ردود فعلك على كل ما تحضر سارة مهرجان وتكون عندك افتتاح ولا اختتام، وبعد تصاورك تهبط وتصير التعليقات على الروب اللي تلبسهم وعلى ال look اللي تخرج به ويعتبروك جريئة حد الوقاحة؟ شنو انت ديما ردود افعالك على والله شوف، انا فما حاجة تعلمتها مع العمر وعلموها لي ناس عندهم برشا حكمه، اني ما نحكمش على الناس اللي تحكم عليا، هم على رواحهم. انا هذيك هي طبيعتي، وانا spontanée، تلقائيه، مانيش قاعدة نتعمد اني نعمل ضجه، ومانيش قاعدة نتعمد اني نجلب كلام الناس، ومانيش قاعدة نتعمد ان الناس تحكي عليا ولا الناس تسبني. Malheureusement معناتها فما عبيد ما عندهمش دراية بكل شيء، ما عنده يستخيلوا معناتها les tapis rouges كلهم مثل tapis rouge نتاع clôture ولا نتاع ouverture، alors que فما des tapis rouges نتاع افلام، نتاع فيلم. معناتها tapis rouge نتاع فيلم عادي تنجم تلبس فيها عادي، نسميه smart casual. صحيح. يعني تنجم تلبس.